اليوم بتاريخ 2019 شهر 11 يوم 26 بالشهر، اليوم الثلاثاء. خطيه اول ما خلصت اللعبة بين العراق وقطر بدات مكافحة الشغب، يعني هاي هواي هواي طاحوا خطيه. وين تروح؟ وين تروح؟